السلامة مرحبا بكم. j'espère que vous me suivez. Donc كيما وعدتكم البارح اليوم باش نحكيو على la cocotte micro minute. Donc tout d'abord je me présente للي ما يعرفنيش أنا هندا. Donc دخلت في carrière Jeannette depuis des années, depuis 2012. Donc ça fait déjà 8 ans. ملي بديت l'expérience نتاع Tupperware. Donc j'espère que غادي نتبعوا فيا. je sais pas si بديتوا تتلموا ou non. Bon, l'article اللي باش نحكيو عليه اليوم هو la cocotte micro minute. هذه donc la cocotte هذه اللي عندي la couleur نتاعها كانت لاحظوا elle est différente. هذه في النص et non pas على الغوزي كيما اللي في التصويره على الباج. دونك اول ما دخلت لتونس لا كوكوت ميكرو مينوت. جو سي با كان تشوفوا فيا ماذا بيا فمو فات سيني كو سي بون معناها توصل الصوره والصوت وكذا. دونك هذه لا كوكوت ميكرو مينوت اول ما جات لتونس دونك جاتنا كولور هذه موف. دونك هو يتسمى هذا ان نوفو ارتيكل بلوز او موان عندو كيلكو زاني. من بعد جاتنا لا كولور الموف الغوزي. هذه انا بيرسونيلمون ربحتها كادو اون اوبجيكتيف ريونيون. دونك كيما قلت لكم في تابروير في الاكتيفيتي نتاعنا راهو لافونتاج سي كو اون بو غاني دي ارتيكل دو فالور وناخذوهم حتى غراتويتمون. يعني هذه خذيتها كادو غراتويتمون ريان كو خدمت في اون بيريود كونتاكتيف. دونك ربحتها كادو. هذه انا اكسكلوزيفمون ميكرووند. دونك طيبوا بيه كان في الميكرووند. لافونتاج نتاعو الارتيكل هذايا اللي هو يطيب لي فيوند روج. خاطر نعرفوا اللي لي زولترا برو نطيبوا فيهم في الميكرووند صاف كو ما نجموش نطيبوا لي فيوند روج في الالترا برو دو ا ا زد. لازمنا نعملوا اون كويسون كومبيني. دونك لازم نكملوا نطيبوا في الفور باش لي بكتيري نتاع اللحم الاحمر تموت. الارتيكل هذا يخول لنا باش نطيبوا في الميكرووند لا روسيت نتاعنا تاع لي فيوند روج دو ا ا زد. دونك هذه سي ان ارتيكل اكسكلوزيفمون ميكرووند يطيب سو بريسيون. هذاك علاش سميوه كوكوت. دونك باش نكون الارتيكل نتاعنا مكون من ريسيبيون اي ان كوفركل. دونك لو كوفركل فيه لو لوكي هذايا. دونك تهزها هكا باش تحلها فوالا. من بعد ندوروا الطنجره. ندوروا الريسيبيون باش تتحل لنا هكا. دونك دورنا حليناها. دونك لو ريسيبيون تاعنا فيه دو بوانيي هذوما دي بوانيي ارغونوميك. عندنا لا تكستور من برا هذه حارشه شويه باش ما تزلقش. وفي النوفيل جينيراسيون اللي تلقاوها توا في الفونت موجوده فيها ان ريفيتمون من برا. هذاك ما يخليش لي زوند يتعديو للبريباراسيون تاعنا لي زوند تاع الميكرووند. نلاحظوا اللي لو ريسيبيون فيه هونيا غرادوي. دونك ماكسيموم قداش لازمنا نمرقوا ماء. دونك هذه الغرادواسيون اللي مكتوب عليها ماكسيموم اون دوا با ديباسي في المرقه. دونك ما يلزمكش تعديها. وفما اون غرادواسيون مينيمال. دونك اللوطه تلقى غرادواسيون مينيمال اللي هي مينيموم تمرق فيها 150 مليلتر دو. دونك الكاباسيتي نتاعها هي 2 لتر. مي الا كان مش طيب اكله صغيره دونك لو مينيموم سي 150 مليلتر. ما تنجمش تحط اقل الماء. نلاحظوا اللي الخطا نتاعنا هذيا الخطا كيما قلت فيه هذيا لو لوكي يتسمى. فما اون سوباب هذه اون دوزيام سوباب هذه الكحله اون تروازيام سوباب نلقاوها الداخل تحت اللوكي هذيا. دونك في الترو هذيا الداخل نلقاو فما اون سوباب اون تروازيام سوباب دو سيكوريتي هذيا. دونك هذه كحله هذيا تروازيام سوباب دو سيكوريتي. دونك هذه نحطوها هكا. في اللوكي هذيا نتاعنا مكتوبه تابروير
Je ne sais pas si la photo est claire, donc on est مكتوبة tapoué. Femme, les deux positions ouvertes et fermées بالشرلية. Donc, اللي في الخطأ فما un triangle هونيا فما un triangle وفي البواني aussi فما un triangle. Donc, هذه هي التريانجل الثانية في البواني. Donc, احنا كي باش نسكروا لا كوكوت ميكرو مينوت نتاعنا يلزمنا نقابلوا les deux triangles لبعضهم. Donc, تحط لي قبلهم ومن بعد تسكر. هذه لازم نحطوا لفوق. Juste une minute نركعها. Voilà. Donc, حطيناهم هكا مقابلين بعضهم les deux triangles. ومن بعد تتهبط. دونك هكايا نسكر هذا الكوكوت نتاعنا. يلزم نكملو نسكرو لوكي هذا دو سيكوريتي يلزم يكون هابط. شفتو هكا يطلع وهكا سي فيرمي. هذايا لو لوكي دو سيكوريتي. نزيد نحكي لكم شويه عليها الكوكوت نتاعنا. قلنا فيها هذه اون سيليكون سوباب هذه الحمراء. هذه لو رول تاعها كي تلاحظوا هوني هكا فيها هكايا بالعرض ومن برا تلقاوها جوست ان امبو احمر خارج. هذه لو رول نتاعها هي وقت اللي تبدا لاكوكوت نتاعنا كي تبدا في الميكرووند مش تطلع هذيك الزفاره. دونك هذه عباره على زفاره نتاع الكوكوت نتاعنا الزرنيه. الا كانها ولات سو بريسيون لاكوكوت مش تلقى السوباب هذه تطلع الفوق. وإلا كان من بعد كي تهبط البريسيون تلقاها لوطا الأورغانيزم. وهذه السوباب هذيا اون فوا زادا طلعت البريسيون باش نلاحظوا تلقاها تتحل كي الوريده معناها تتحل. لافونتاج قلنا نتاع مازال حاجه اخرى فوالا فما في الختان فما هذه السيليكون هذه بوغ ليتونشيتي معناها هذه اللي تخاولنا باش تكون الريسيبيون تاعنا étanche. راهو إلا كان هذا راهو on ne peut pas l'échanger بسيليكون واحد آخر نتاع الكوكوت نتاع الكوكوت اللي نطيبوا بها العادة الزمنية ولا حاجة. دونك يلزم الأصلية نتاع الميكرو مينوت. دونك هذه نستحفظوا عليها ما نضيعوهاش باش نجموا نستعملوا الكوكوت نتاعنا. سينو إلا كان هذه نضيعوها راهو ما عادش تنجم تخدم. الريسيبيون نتاعنا هذيا والخام تاعها peuvent passer au lave-vaisselle على شرط نحيو السيليكون. دونك سينون في الرانجمون في البلاكار elle est très pratique. دونك تجي تحطهم في وسط بعضهم نختار اللوطة وتحط الريسيبيون في وسطه. سينون باش نحكي لكم عليها مثلا شنو اللي نجمو نطيبوا فيها. هذه علاش انا قلت لكم بريسي اي نون ستريسي على خاطر حتى لو فرضنا عندك كازيير جاوب على ديرنيير مينوت وانت ما تونيتي با او كورون. دونك بالكوكوت ميكرو مينوت راهو تمد شنو اللي عندك اللحم ولا شنو اللي مش طيب تحطوا. راهو الدوري نتاع الكويسون هذه نتاعها يلزم تحطها pas plus que 30 minutes في الميكرون. دونك نحطوها 30 minutes البريباراسيون تاعنا في الميكرون. ومن بعد يلزم تخرجها من الميكرون وما تحليش معناها سورتو ما يلزمناش نحلوها. دونك نخليوها تزيد حكايه ان كاردور 20 مينوت انت والبريسيون تاع الميكرووند نتاعك. دونك جوسكا سو كو قلنا هذه السوباب هذه elle regagne sa place. خاطر احنا كي باش نخرجوها على الاول باش نلقاوها طالعه خاطر الكوكوت نتاعنا اللي سو بريسيون وقتها. دونك نستنى حكايه 20 مينوت ولا نص ساعه جوسكا سكو لا بريسيون تطيح في وسط الميكرو مينوت. وفي هيك النص ساعه اللي باش تزيد راهو بعد ما طفينا عليها الميكرووند هي باش تصير الترمينيزون دو كويسون نتاع الاكله اللي طيبناها.
نجمو نطيبو فيها بيان سور قلنا لي فيوند روج، ونجمو نطيبو فيها كيما زادا برشا حاجات كيما البلاد اللي نعرفو الحمص بالسيف ما يطيب و سا برون بوكو دو طون، راهو تنجم نطيبو في الكوكوت ميكرو مينوت في نص ساعة، دونك سي بارفي. دونك المرأة اللي تبدا تخدم ومزروبة وما عندهاش الوقت راهو فيت في تحط ونص ساعة تعمل الميكرووند نتاعها ومن بعد تطفيها وتخليها تكمل تيرمينيزون دو كويسون بين هي حطت طاولتها يجيو قد قد. دونك هذه لافونتاج تساعد المرأة اللي تخدم، تساعد ان جون كوبل، تساعد مثلا كي يبدا واحد ان اتيديون ولا اون اتيديون زاده تساعدهم. دونك في ساعة يدخلوا حتى عندهم برشا قرايه يحطوا كل شيء على بعضه وهذيك تقعد تقرا على روحك تلقى روحك طيبت بلا في اون ان كلان دو. حاجه اخرى عملنا فيها زاده في لي زاسامبلي، مره عملنا دي بوليت دو تعرف الكعابر نتاع اللحم المفروم كيفاش تعملهم، فوح بطبيعتك كيما العاده. تصب عليهم باغ اكزومبل حكه طماطم نتاع طماطم الكونكاسي وتحط باش تحط لها الفاح نتاعها، من بعد لكيا تخليها نص ساعه في الميكرووند. اون فوا كملت طابت خرجها تخليها هذيك لو طون اللي تطيح البريسيون وتصير تيرمينيزون دو كويسون نتاع الغوسيت نتاعنا وقتها وانت تحلها وتنجم تزيدها خويه زيت، تزيدها طريه زيت ومش تلقى اللحم نتاعك طايب بالكدا وياسر بنينه. تنجم تزيدها طريف زيتون مملح ولا معناها انت وشنو تحب باش تحب تزيد فواحها. دونك جوست حبيت نزيد نوضح لكم حاجه هوني نلقاو لي زانديكاسيون في الواحد في الخطا مكتوبين. دونك اللي سر عليهم موجود اللي هو الماكسيموم في الميكرووند قداش نحطو 900 واط ماكسيموم. التوقيت قداش نحطو يقول لك ماكسيموم 30 minutes. دونك في الميكرووند il faut pas dépasser les 30 minutes. وفما دي روسيت كي نيسيسيت با نحطو باغ اكزومبل حتى حكايه 20 مينوت هكاكا مثلا. شفت انا شكون عمل فيها الفلون. دونك تحط جوست الكراميل ملوطه وتصب لا روسيت نتاعك نتاع الفلون حليب وعظم بيان سور، من بعد تغطيها وتخليها في الميكرووند بوندون 10 مينوت وما 600 واط مش 900 واط. هذايا نحكي للفلان. ومن بعد ابخي 5 بالكدا وانت تحلو تنجم تقدمو به. سينا نرجعوا للونيا اللي موجودين لي زانديكاسيون. الماكسيموم يقول لك كاباسيتي ماكسيمال سيتادير قداش 2 لتر. مينيموم قداش يلزمنا نمركو 150 ml مينيموم. دونك راهو كان باش تحطوا فيها اقل من 150 مليلتر راهو تنجم تتعمل تتحرق لنا به. دونك والماكسيموم الوات قداه اكثر شيء 900 واط. وهوني قلنا التوقيت قداه هو ماكسيموم 30 مينوت. دونك هذه لا كوكوت ميكرو مينوت. دونك نجمو نطيبو فيها. قلنا الفرنسيس راهو يستعملوها برشا. دايوغ عندهم دي روسيت تراديسيونيل اللي دابيتود يقولك تطلب لهم دي زور دو كويسون. دونك يعملوا مثلا لا روسيت تحب لهم 4 5 ساعات وهي على الغاز سله باش تطيب. بالكونتر بالكوكوت ميكرو مينوت دونك هما تنساوهم وبعدوا عليهم على خاطر المراه اللي تخدم ما تخوف بلو لو طون. وغراس على كوكوت ميكرو مينوت دونك رجعوا لي روسيت تراديسيونيل نتاعهم في نص ساعه في الميكرووند ومن بعد جوست لا تيرمينيزون دو كويسون خارج الميكرووند وتحصلوا على اكله ياسر بنينه وصحيه اون بلوس. دونك هذه هي لا كوكوت ميكرو مينوت. هذاك علاش قلنا بريسي نون ستريسي خاطر سان سورفيونس. دونك نجم تحط لا كوكوت نتاعك تخليها في الميكرووند تطيب وانت تبدا مطمئنه معمره الميكرووند نتاعك. من بعد كي تخرجها كيف تاخذ الوقت نتاعها بور كو لا بريسيون تهبط
وهذه لا سوباب هذه قلنا الغوغاني سا بلاس تكون طالعه تهبط. دونك وقتها نتاكدوا اللي لا كوكوت ميكرو مينوت نتاعنا البريسيون فيها طاحت. جوست نهزوا لوكي هذا وندوروا لو بغا ونحلوها وتلقى اون بريباراسيون طايبه حاضره. دونك هذه elle peut passer à table pour la présentation خاطر elle est élégante و un nouveau produit. دونك فرصه حتى كي عندك هذه وطيب فيها. دونك فرصه باش توريهم كيفاش طيبت انت البلان نتاعك في وقت وجيز للاخر وهذيك وما غير هلكت غازك ولا مسخت الدنيا لا حتى شيء. وكم سا هما بيدهم يسون تنطي باش ياخذوا ويتبعوك وكو سوا معناها تشريها ككليونت او بيان تقول لك انا مادام باش ناخذ ان برودوي دو فالور غالي تولي تخير تكمل توصل للمونطون وتعمل اون ريونيون دو لانسمون وتولي عندها كود معاك. دونك سي اكستراوردينير. اسيي دو بارلي بالكدا على لا كوكوت ميكرو مينوت خاطر نعرف اللي مش لاقيه حدها برشا. احنا في تونس معناها ديزون مش لاقيه حدها برشا مي برا البرا ياسر يلون ادوبتي ويخدموا بها تو لي جور وكو سوا دي روسيت كيما قلت لكم حتى سوبري عملوا فيها كيما الفلان ولا حاجه. دونك انتوما جربوا ما تخسروا شيء. نقول لكم اللي عنده لا كوكوت ميكرو مينوت يجرب راهو تنجم طيب فيها برشا اكلات وسورتو لافونتاج نتاعها هو اللي لي فيوند روج راهو نطيبوهم دو ا زيت فيها وهذاك ويا اوكان ريسك. ودونك هذه هي لا كوكوت ميكرو مينوت. جيسبر كو كنت واضحه في الديمونستراسيون. سي vous avez des questions مرحبا بكم تنجموا تحطوا لنا دي كومونتير ونجاوبوكم. نحب جوست نقول لكم كيما قلت البارح. دونك اسيي باش تعطيونا اقتراحاتكم شنو اللي تحبوا على شنو تحبوا نحكيو. سي فغي عطيتونا بليزيور اقتراحات سوف كو اون كونفينمون جينيرال ما نخرجوش من ديارنا. دونك باش نحاول نلبي لكم رغباتكم باللي برودوي اللي عندي ولي غوسيت اللي نجم نعملهم اون بلوس خاطر توا ما تلقاش حتى سور لو مارشي ما تلقاش كل شيء. ولي برودوي بيان سور انا باللي عندي كيلكو زاني في تابلوير مي ما عنديش لي برودوي الكل. دونك جيساي باش كل مره نعملو سورتو هكا ان ارتيكل اللي يبدا معناها ما هويش مش معروف بالقداء. دونك هذا هو اي بون كونفينمون ا تو الموند وربي يحفظكم الناس الكل ويحفظنا اجمعين و تري بيانتو ان شاء الله. ميرسي.